السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا ولا الناس اللي غادي يدفعوا باك ليبر، غادي نكملوا السلسلة ديالنا ديال التمارين اللي كنا بديناها، اللي هي السلسلة رقم واحد ديال لي زوند، الموجات الميكانيكية ولا الموجات الضوئية، لي زوند ميكانيك و بيان لي زوند اونديلاتوار و بيان لي زوند ليمينو. وصلنا للتمرين رقم ثلاثة. بالنسبة للمتابعين اللي كيتفرجوا في هذا لا فيديو، ديروا سبسكرايب باش يوصلكم اي كل مره كنحط لي زيكزارسيس و بيان لي زيكزامان كوريجي باش يوصلكم في الحين وتفرجوا في لا سوليسيون و سي بون. فوالا، على بركة الله غادي نبداو التمرين ديالنا. غادي نشرحوا لي نونسي ديال التمرين. اون الوم اون فونت، اون الوم اون فونت دو لارجور ا باغ لا لازير مونوكروماتيك، اللي هو غادي اون الوم غادي نضويو لا فونت ديالنا واحد الشوق اللي العرض ديالو ا باغ لا لازير مع بالليزر مونوكروماتيك وحديد الضوء، دو كولور روج اللي هو اللون ديالو احمر، دو لونغور دوند دون لو فيد ايكال اي لندا ان ايكال 633 نانومتر، اللي هو طول الموجه ديالو في الفراغ اللي هو كيساوي 633 نانومتر. ابري افيك لا لوميير مونوكروماتيك جون، من بعد غادي نعاود نضويو نفس الشوق بلا لوميير جون بالضوء الاصفر. لا لونغور دوند المونوكروماتيك، لا لونغور دوند ديالو لاندا دو انكوني ما عرفناهاش. سور ليكرون سو بلاسي دو ديستونس ا دي، يعني عندنا واحد الشاشه اللي كتبلاسينا اللي حطيناها ما بين لا فونت، ما بين الشوق ديالنا وليكرون كاينه دي. اون فوا دي فورم دو ديفراكسيون، كنشوفوا الاشكال ديال الديفراكسيون ديال ظاهره الحيود. بوغ لا لوميير روج لا لارجور دو لاطاش سونترال، يعني عرض ديال لاطاش سونترال، لاطاش اللي هي البقعه المركزيه، اي الان كيساوي 8 سنتيمتر. بوغ لا لوميير جون، هذا بالنسبه لا لوميير روج الضوء الاحمر، بالنسبه لا لوميير جون الضوء الاصفر، لا لارجور دو لاطاش سونترال اللي هي كتساوي 7.5 7.5 سنتيمتر. بالنسبه للكيسيون الاول غادي نشرحوا الاسئله حتى هما. Donner la relation entre la longueur d'onde lambda et l'écart angulaire θ de la tâche centrale. أعطي لي العلاقة التي تربط بين طول الموجة الضوئية لامدا et l'écart angulaire اللي هو الفرق الزاوي θ de la tâche centrale ديال البقعة المركزية ديالنا. et la largeur de la fente A والعرض ديال الشوق ديالنا A. فجوج اون ادمي كو تيتا ايكال ال سور دو دي، يعني غادي نقبلوا باللي تيتا كتساوي تيتا اون غاديان كتساوي ال سور جوج دي. الكيسيون الاول في لابارتي الثانيه، مونطري كو لاندا ريست كونستونت، بين ليا باللي لاندا سور ال ريست كونستونت كتبقى لينا ثابته. كالكولي لا لونغور دوند لاندا دو، نحسبوا طول الموجه لاندا دو اللي عطاوها لينا في الاول انكوني. فوالا، على بركه الله غادي نبداو بالسؤال رقم واحد. على بركة الله الشكل ديالنا هو على هذا الشكل، الديفراكسيون ديالنا هو هذا، يعني هنا لا لازير وعندنا هنا لا فونت وعندنا هنا ليكرون. هذه هي المسافات دي، وهذه لا لازير ديالنا كنبدلوه كنخدموا بلا لا لوميير الروج، ومن بعد غنخدموا بلا لوميير جون الضوء الاصفر، وهذه هي العرض ديال الشوق ديالنا، وهذه هي لاطاش سونترال، وهادو هما لي طاش اللي كيجيو من بعد لاطاش سونترال، وهذه هي الزاويه اللي كا اونغولير اللي بغينا نحسبوا قبيله اللي هي الفرق الزاوي. قال لك اعطيني العلاقه اللي كتربط ما بين تيتا الفرق الزاوي اللي كاكوا اونغولير تيتا و ال و ا. عندنا بلي تيتا كتساوي لينا لاندا سور ا، هذه هي العلاقه اللي كتربط لا ريلاسيون كي لي اونتر لاندا لا لونغور دوند اي لا لارجور ديال لا فونت ا. غادي ندوزو للسؤال الثاني اللي كيعطي لينا، اللي هو on admet que θ en غاديان كتساوي لينا ال سور جوج دي.
جوج واحد. السؤال ديالنا اللي هو جوج واحد قال لك montrer que lambda reste constante. يعني lambda sur L égale une constante. حنا شنو عندنا؟ on a تيتا شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لامدا سور ا. حسب السؤال الاول، على حسب السؤال الاول اي تيتا كتساوي لينا على حساب هذه اللي عطاونا، تيتا كتساوي ال سور جوج دي. دونك هذه كتساوي هذه، يعني لامدا سور ا كتساوي لينا ال سور جوج دي. دونك لامدا ديالنا شحال كتساوي؟ شحال كتساوي لينا لامدا سور ال؟ لامدا سور ال كتساوي لينا كتساوي ا على جوج دي. دونك لامدا سور ال كتساوي لينا ا سور جوج دي. اشنو عندنا؟ ا كونستونت دي كونستونت. ا est une constante و d égale une constante aussi، و جوج حتى هو كونستونت. دونك هذا كاملو كونستونت. دونك lambda sur L égale une constante. Donc lambda sur L, donc lambda sur L égale une constante. Lambda sur L et reste constante. دابا غادي نمشيو لزوج اللي هو calculer la longueur d'onde. calculer la longueur d'onde lambda 2. حنا جاوبنا على السؤال الاول اللي هو لامدا سور ال اللي هو كتساوي لينا ا على جوج دي. دونك لامدا 2 على ال 2 كتساوي لينا ا على جوج دي. حنا خاصنا دونك لامدا 2 كتساوي لينا ا سور جوج دي فوا ال 2. حنا عندنا ال 2 عندنا جوج دي، عندنا دي شحال كتساوي لنا؟ خاصنا ا. هاد ا ما عندناش، غادي نحسبوا ا. غادي باش اون كالكول اون شيرشي اون كالكولي la largeur de la fente. largeur de la fente ديال لا فونت ديالنا. حنا غادي نطبقوا هاد العلاقه في لامدا 1. يعني لامدا 1 شحال كتساوي لينا؟ كتساوي ا سور جوج دي فوا ال ان. دونك ا شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا لامدا 1 على ال ان فوا جوج دي. دونك ها هي ا ديالنا لقيناها. يعني غادي نعوض ا في العلاقه الاولى. يعني لامدا 2 ديالنا شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا ا اللي هي لامدا 1 على ال ان فوا جوج دي فوا ها هي ا فوا ال 2 على جوج دي. هاد جوج دي مع جوج دي غادي تمشي لينا، غادي نسامبليفيو بها. دونك اللي هي كتساوي لينا ال 2 غادي نحطوها ال 2 على ال ان فوا لامدا 1. دونك لامدا 2 كتساوي ال 2 على ال ان فوا لامدا 1 اللي كتساوي غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. هي هادي لابليكاسيون نيميريك. ال 2 شحال كتساوي لنا؟ عطاوها لنا في المعطيات. ال 2 كتساوي 7.5 سنتيمتر على ال ان اللي هو كيساوي 8 سنتيمتر فوا لامدا 1 اللي هي كتساوي لامدا 1 كتساوي 633 نانو متر.
بالنسبه لهاد السنتيمتر سامبليفيو به مع هادي باش تخرج لينا لندا بالنانومتر اللي هي كتساوي، ديروا لابليكاسيون نيميريك ديالكم. النتيجه هي 600 593 فاصلة 43 نانو متر. المعطيات اللي عندنا هنايا ها هي، فوالا هذه هي لندا ان عطاوها لينا في المعطيات، وهذه هي ال ان، هذه هي ال ان عطاوها لنا حتى هي في المعطيات السنتيمتر، عطاونا ال دو ما عندناش، لقيناه بالعلاقه ديال لندا ان. دونك لندا دو كتساوي لينا 593.43 نانومتر. غادي نعاود نوريكم السوليسيون ديال ليكزارسيس. هذا هو السوليسيون الاول ديال السؤال الاول والسؤال الثاني. هذا هو السؤال رقم زوج. فوالا، وقفوا الفيديو وكتبوا لا سوليسيون ديال ليكزارسيس.